السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من دورة رياك جاس المبتدئين. الدرس السابق كنا شفنا كيفاش درنا لا سوبريسيون خاية، ماشي سوبريسيون، فاحنا فقط بغينا نشوفو كيفاش نخدمو بلي بوطون. ففي هذا الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش نخدمو بلي زابي اي، مثلا كيفاش نريكوبيري لي دوني من واحد لابي اي اللي هي اكسترن، فعوض مثلا هنايا ما نافيشي انا لي دوني ديالي مثلا لي ستاتيك اللي هما ديجا اونروجيستري داخل داك الراي اللي هي داتا، فغنشوفو كيفاش نافيشيوهم ونريكوبيريوهم واحد لابي اي اللي هي اكسترن. هاد الغرض غادي نخدمو بهاد لابي اي هادي اللي هي جيسون بليس هولدر اللي كتعطيك، اللي هي ريست ابي اي كتعطيك دي دوني اللي هما فيك، دي دوني اللي ماشي حقيقيين، مثلا دي بوست كوماندز البومز فوتوز سودوس ويوزرز. مثلا اللي كليكيت هنايا على بوست فغادي يعطيني لي بوست سو فورم ديال جيسون من هاد الشكل هذا. فبنفس الطريقة اللي عندنا حنايا هنايا في الاندكس، اللي عندنا في الاندكس، فبنفس هذه الطريقة فحنا غادي نشوفو كيفاش نريكوبيريو لي دوني من هنا ونافيشيوهم عندنا في لابليكاسيون ديالنا عوض ما نافيشيو هادشي اللي كاين هنا. فغادي نجي اول حاجة غنديرها غادي نحيد هاد الاخر، هاد لي دوني اللي عندي هنايا، نخوي هاد الداتا اراي غنخليها خاوية، ندير هكذا. فتاني حاجة غادي نديروها غادي نانستاليو واحد واحد HTTP ريكويست، كيمكنني من انني ندير دي روكيت HTTP اللي هو اكسيوس. فاكسيوس كيمكنني انني ندير دي روكيت HTTP مع دي زابي اي اللي هما اكسترن. فإلا كنتي شفتي معنا دروس اللي هي سابقة فغادي تكون ضروري ما شفتيني شي مرة خدمت اكسيوس. فاول حاجة غنديروها غادي نمشيو فين كاين البروجي ديالنا. فانا عندي في السي دو بوان اش تي دوكس كي سميتو رياكت ويب تيري شين هكذا. غادي ندير ام بي ام انستال باش نانستالي اكسيوس وندير داش سيف. هاد تيري سيف غير باش كان الاخرين بلا ندير اكسيوس كندير اونطري. هاديك تيري سيف غير باش كنأجوتيه هنايا في الباكيج بوان جيسون، كيتزاد عندي هنايا. الا جيتي شفتي هنايا فكما قلتلك عندي هنا في الديبندنسيز ندير رياكت دوم رياكت سكريبتس. فإلا زدت انا هنايا باش ملي كندير داك تيري سيف فاكسيوس كيتزاد عندي هنايا، كيتسجل هنايا في الديبندنسيز. فغادي نتوقف حيت انا ملي كنخدم لا كونيكسيون مع التسجيل هادي فكيتعطل. فانت الا شفتي كياخد وقت باش عادي، فباش ما تبقاش كتعاين فانستالي حتى نتايا، وفاش غادي تسالى الانستالاسيون غادي نرجعو نكملو. فمن بعد ما تزاد فكيعطيني هو اكسيوس تزاد. فإلا جينا دابا كما قلتلك لهنا الباكيج بوان جيسون فغادي نلقاوه بأنه تزاد هنايا هو اكسيوس الفيرسيون 0.18.0. المهم تزاد لنا. فهذا هو الدور ديال داك تيري سيف. فدابا إلا بغينا نريكوبيريو لي دوني كما قلتلك فخصني نريكوبيريوهم أنا، خصني مني تشارجا قبل ما تشارجا لاباج فخصني نريكوبيري لي دوني باش مني نريكوبيريهم يتافيشاو، باش اون فوا تشارجا لاباج لي دوني ديالي يتافيشاو. فخصني لي دوني يتريكوبيراو قبل ما تشارجا لاباج. وهنايا غادي ندخلو للسيكل دو في ولا اللايف سايكل ديال الرياكت جي اس. فاللايف سايكل ديال رياكت جي اس فهي لابليكاسيون كيفاش كتمونطا، فوقاش منين كتبدا كيفاش كتمونطا ومن بعد كتديمونطا وهي ماشيه.
فغادي نجيو عندنا يعني كاين دي ميثود اللي كل ميثود عندها علاقة يعني مع واحد السيكل دو في. فمثلا عندي كومبوننت، مثلا كومبوننت، فهنايا الا شفتي عندي ديت كاتش اكسبشن جينيريتد، المهم هداك ما قليل انا فين كنخدمو به. ديد ماونت يعني الكومبوننت هنايا تمونطا، هنايا called immediately after component is mounted، يعني ملي كيتمونطا. شنو هي كيتمونطا؟ هو كيتافيشا هنايا، هادي هي كيتمونطا هو تافيشا. فهاديك الميثود كنعيط لها مني الكومبوننت كيتافيشا. هنايا ديد ابديت يعني مني كندير شي ميزاجور لي دوني اللي عندي هنايا. فاون فوا كندير واحد الميزاجور مثلا كيتافيشا عندي واحد الحاجه اخرى هنايا، مثلا بغيت نافيش شي حاجه فاش ندير الميزاجور. نفس الشيء عندي هنايا كومبوننت ويل ماونت، يعني مني عاد غادي يتمونطا، يعني عاد جاي في الطريق. فهو فاش كيكون جاي في الطريق يعني عاد هيا called immediately before mounting، يعني قبل ما يتافيشا عندي هنا، يعني عاد غادي يتافيشا. في هاد الحالة هادي عندي عاوتاني component unmount. فهادي unmount يعني will unmount يعني called immediately before component is destroyed، يعني قبل حنايا ما نكليكي انا هنايا ولا باج تسد اولا نكليكي على شي ليان ونمشي لشي باج اخرى، فتما فين كتيكزيكوتا داك الميثود هذيك. فحنايا هنايا غادي نحتاجو component will mount، يعني قبل ما يتافيشا يعني الكونتوني هنايا، فحنايا غادي نريكوبيريو لي دوني من الجيسون اب بي اي هنايا. فهنايا الا جيت تشوف عندي يعني الرام ديال لي بوست، فانا باش يعني نتجاوز هاد المسألة هادي، فالجيسون اب بي اي عندها واحد يعني واحد لي بارامتر اللي كنزيدهم. فكنقول ستارت منين غادي نبدا زيرو و اند تروا، يعني غنريكوبيريو غير تروا ولا نريكوبيريو ستة ولا تسعود كاع. فيعني كنريكوبيري غير واحد العدد محدود، حيت تمايا كاين بزاف ديال يعني فهنا خصني نزيد واحد الأط نسيتها. فهنايا الا شفتي دابا فعندي مافيشين غير تسعود، يدي تسعود، فعندي غير تسعود ديال لي بوست. فالأخرى يعني فيها إلا افيشينا لي بوست كاملين فهاد لاباج كلها عندنا غتعمر هنايا، الباج كلها غادي تعمر عندنا هنايا. فأول حاجة قلنا غادي نديرو يعني لابيل لابي اي. باش نديرو لابيل لابي اي خصني نخدم باكسيوس، وباش ندير اكسيوس خصني بعدا امبورتيه امبورتيه. فكندير امبورت اكسيوس فروم منين من اكسيوس، فهو ديجا مانستالي هنايا في النود موديولز. فإلا دخلتي للنود موديولز غادي تلقى اكسيوس تما كاين الباكيج. فمن تما منين كنريكوبيريه، ففاش كنريكوبيريه فكندير اكسيوس بوان هكدا بوان. فكاين بزاف ديال لي ميثود، كاين بوست، كاين جيت، كاين بوت، كاين ديليت. فغندير جيت، فانا دابا غنريكوبيري لي دوني وكنعطي اليو ار ال. فاليو ار ال هو هذا. من بعد فاش كندير اليو ار ال فهنايا هو كنخدم بلي بروميس في الجافا سكريبت. كاين واحد الحاجه سميتها لي بروميس، يعني مني شنو هي بروميس؟ مني كنريكوبيري لي دوني كندير واحد الحاجه صافي، هادشي اللي كاين، هذا هو البروميس. يعني هذاك الشيء اللي دوني اللي غنريكوبيريهم غيكونوا عندي، اولا منحتاجش ندير الاقواس، غيكونوا عندي في واحد الفاريابل اللي سميتها ريسبونس، تقدر تسميها اي حاجه بغيتي. ومن بعد شنو غندير؟ فقط غادي ندير كونسول بوان لوغ ريسبونس هكذا. يعني دابا غير غادي نافيشي هاد الريسبونس هادي، ونقول ريسبونس بوان داتا باش نافيشي فهنايا ماشي ريسبونس وانما ريسبونس. فهنايا غير غادي نافيشيو يعني لي دوني اللي هما هاد لي دوني هادو اللي عندي هنايا، لي دوني اللي كنشوف دابا انا هنايا هما اللي غادي نافيشيهم. فقلنا كومبوننت ويل ماوت يعني مني غادي يتمونطال، قبل ما يتمونطال قبل ما يتافيشا لاباج غادي تدير لي لابيل ابي اي وغادي تريكوبيري لي دوني ونافيشيهم. في جينا دابا لهنايا الكونسول
فهنايا مازال ما عندي والو، واقيلا مازال ما دارش ما تاكتواليزاتش لاباج، فغادي ناكتواليزي. غنشوف في الكونسول ياك ما غلطت في السمية، فهي لا هي هاديك، فهو افيشالي 9 اللي هما 9 ديال لو بوست. فعندي اليوزر اي تي الاي تي تايتل اللي هما اللي كاينين هنايا، يوزر اي تي تايتل. فغادي نتوقف هنايا وغنشوفو في الجزء القادم فين غادي نزيدو، يعني نشوفو كيفاش نافيشيو لي دوني ديالنا هنايا في بلاصة داك الداتا ديالنا. فنشوفو في الجزء القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.